هلو everybody، السلام عليكم يا حسن عارف في يوتيوب. مرحبا بكم في فيديو جديد. شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم، على التعليقات ديالكم، على اللي ديالكم. سمحوا لي بزاف بالنسبه للناس اللي ما جاوبتهمش ولا نسيت ما نجاوبو، دونك تحاول نجاوبكم لو ماكسيموم بوسيبل. اعتذر الا ما قديتش نجاوب شي واحد، يسمح لي يعاود يكتب لي كومونتير اخر ان شاء الله يبان لي الكومنتير ديالك نجاوبك. عاد نجاوبك الا بان ليش الكومونتير ديالك نجاوبك. دونك سمحوا لي بزاف. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على الخدامي اللي مطلوبين في كندا، وخصيصا هنايا في مقاطعه كيبيك. شنو هما الخدامي اللي تقدر فاسيلمون انك تلقى خدمه واخا انت خارج كندا، وتقدر تجي بواحد الطريقه اللي هي سهله بزاف. قبل ما نبداو على نقول لكم الخدامين اللي مطلوبين بزاف، غادي نهضروا على الطريقه كيفاش تجي لكندا وتجي لكيبيك، سورتو تجي لكيبيك بواحد الطريقه اللي سهله بزاف. اول حاجه، الا بغيتي تجي كمقيم دائم زعما ريزيدون بيرمانون هنا لكيبيك، صعيب بزاف، غتاخذ لك الوقت بزاف. كيبيك كريا واحد لا بلاتفورم سميتها اريما، ولكن لو تريتمون ديال لي دوسي تياخذ وقت بزاف. الا انت مصر باغي تجي ريزيدون، نصيحه من عندي، اعتبرني بحال خوك، دفع اونتري اكسبريس. الا كنتي انت خارج كندا مثلا في المغرب ولا في فرنسا ولا في الجزائر ولا في اي دوله وبغيتي تجي لكندا كمقيم دائم، دفع اونتري اكسبريس. دوز لو تيست ديال الفرنسي ولا لو تيست ديال لونجلي، ودير ليفالواسيون ديال لي ديبلوم ديالك، ايفالواسيون كومباراتيف ديال لي ديبلوم. شوف ليكيفالون، تيعطوك واحد الدوكيومون فيه ليكيفالون ديال لي ديبلوم ديالك هنايا في كندا شنو هما، وبهاد لي دوكيومون هادو تدفع لونطري اكسبريس. ملي تدفع لونطري اكسبريس تو طونغاج ريان، ماشي ضروري صافي خصك تجي تكري ان دوسي تدير فيه لي زانفورماسيون. ما تيطلبوا لك حتى شي دوكيومون، ما تيليشارجي حتى شي دوكيومون، ولكن تيطلبوا لك مثلا لو تيست دو فرونسي، تيقولوا لك شنو هما النقاط اللي جبتي، دونك تدخل داك النقاط. هما ديك الساعه تييفاليو لي زانفورماسيون اللي دخلتي، تيحسبوا النقاط، ومن بعد تيقولوا لك فوالا راه قبلناك ولا مازال ما قبلناكش، ولا شي اونتربريز بان ليها الدوسي ديالك غادي تختار، كتقول لهم فوالا بغيت هاد السيد هذا يجي. حيت لي زونتربريز في كندا عندهم اكسي للباز دوني ديال اللي دافعين لونطري اكسبريس، دونك تيزيدوا عندك لي شونس بانك تجيب، بانك خدام، بانك دونك اونطري اكسبريس سهله بزاف. اون فوا تتقبل تاخذ 6 موا من بعد وتجي لكندا. تخيل 6 موا تجي لكندا 6 شهور. دونك هنا هضرنا على لونطري اكسبريس، هضرنا على ريزيدون بيرمانون. بالنسبه للناس اللي جايين باغيين يجيو ريزيدون بيرمانون، ننصحكم ما دوزوش من كيبيك حيت تريتمون طويل بزاف. ولكن الا كنتي انت مصر باغي تجي لكيبيك، كاين واحد الطريقه اللي سهله بزاف، هي بيرمي دو ترافاي، عقد عمل. خصك ضروري تلقى خدمه. داكشي علاش انا درت هذا الفيديو، باش نقول لكم الخدامي اللي مطلوبين هنا في كندا شنو هما. ولكن باش تفهم علاش كيبيك اختاروا هاد لو تيب ديال الخدامين اللي غادي نقول لكم من بعد، حيت كاينه واحد لا بروسيدور، واحد السيستم دايره كيبيك اللي تيسهل على لي زونتربريز انهم يجيبوا العمال خارج كندا. غير بغيتي تدفع بيرمي دو ترافاي، كاين واحد الدوكيومون تطلبوا كيبيك من اي اونتربريز، اي شركه خصها ضروري تفورني هاد الدوكيومون هذا، تجيبوا لهم باش يقدروا نتا يجيبوك من المغرب ولا من الجزائر. هاد الدوكيومون هذا سميتو EIMT، Étude Impact sur le marché de travail. EIMT هاد لو دوكيومون هذا اي واحد باغي يجي يخدم هنا في كندا، خصيصا في كيبيك، خص لونتربريز طلب هاد الدوكيومون هذا. ولكن كيبيك دايرين واحد السيستم تيقول لك كاين واحد لا ميثود سامبليفي ديال هاد لو دوكيومون هذا EIMT. دونك واحد الطريقه سهل باش لونتربريز تتخلص دي فري قلال وتقدر تاخذ لو EIMT. هاد لا ميثود سامبليفي كيبيك دايرين اون ليست سبيسيال ديال لي ميتي اللي تقدر لونتربريز انها تبينيفيسي من هاد لو سيستم هذا سامبليفي ديال لو EIMT. غادي ندير لكم في الديسكريبسيون لا ليست ديتايي ديال لي ميتي اللي مطلوبين في هاد لو EIMT اللي عندهم هاد لو تريتمون سامبليفي. علاش نقول لك هاد الهضره هادي؟ حيت نتايا منين غادي تقاد السي في ديالك خاصك تختار داك لا ديسكريبسيون اللي دايرين هما في لو سيت، خاصك تحطها انت في السي في ديالك. اون فوا تحطها في السي في ديالك وتتقلب في جوجل وفي لي سيت دو جوب اللي ديال كندا،
خصك تقلب على هاد لو تيتر هذا بالضبط اللي دايره لونتربريز، حيت لونتربريز عارفين هاد لو سيستيم سامبليفيي ديال لو يو ام تي و تيجيبوا الخدامه غير اللي عندهم في هذا لو سيستيم سامبليفي، ما تيقلبوش على شي واحد خدام اللي غادي يصرفوا عليه دي فري كثارين باش يجيبوه. دونك هما تيقلبوا على دي ترافايور اللي غادي يكونوا داخلين في هذا لو سيستيم سامبليفي. دونك نتايا اسك تسيبلي هاد لي زونتربريز هادو، حيت هما ديجا عندهم دي فري قلال ما غاديش يخلصوا عليك بزاف باش تجي، و يا موان د ريسك بانك تاخذ ان ريفو، حيت اون فوا تدفع لهاد اليو ام تي ابخي تدفع للسي ا كيو سيرتيفيكا داكسبتاسيون كيبيك. اون فوا عندك هاد الجوج هادو اعتبر بان البيرمي دو ترافاي عندك في جيبك، من غير الا عندك دي زونتيسيدون ولا عندك شي مشاكل في البلاد ديالك. اما اون جينيرال الا خديتي السي ا كيو وخديتي اليو ام تي بلا ميثود سامبليفي راه صافي راك جيتي لكندا وجيتي لكيبيك. دونك غادي ندخلو نشوفو هاد لا ليست ديال لي ميتيي. دونك كما قلت لكم اول حاجه خصك السي في ديالك تكون فيه لانتيتولي ديال هاد الميتيي سامبليفي. غتقلب على لي زوفر سور جوجل، في لينكدين، في انديد، في جوب اليكو، في نيمبورط كيل سيت اللي فيه لي زوفر دومبلوا، وغادي تقلب على هاد لو تيتر هذا وغادي تدفع لهم السي في ديالك. اوكي اون فوا تدفع لهم السي في ديالك هي دي فورت شونس، نقول لك انا 80% بان غادي يعيطوا لك او موان بوغ ان انتروتيان. الا صدقتي في لونتروتيان ودوزتيه مزيان ديك الساعه راه غادي يديروا لك لا ميثود سامبليفيي لو اي ام تي سي ا كيو، وان شاء الله تجي لكيبيك وتخدم. لافونتاج اللي كاين هو انك اون فوا تجي بيرمي دو ترافاي تدوز عام هنايا في كندا ولا في كيبيك، تقدر تدفع لونطري اكسبريس و افيك ان نون ديال ليكسبيريونس، وتيولي عندك حظوظ كبيره بانك تقبل في لونطري اكسبريس. ديك الساعه تقدر تبدل لا بروفانس، ماشي ضروري تبقى في كيبيك، تقدر تمشي من بعد لشي بروفانس اخرى. اوكي غادي نشوفوا لا ليست ديال لي زومبلوا. الوغ لي ميتي اللي كاينين مطلوبين هنا في كيبيك وداخلين في لا ميثود سامبليفي ديال اليو ام تي، كاين مثلا الفلاحه، كاين لا كونطابيليتي ولا المحاسبه، كاين الفينانس، دونك اي حاجه عندها علاقه بالفينانس، اي حاجه عندها علاقه بالريسورس هيومان ار اش، اي حاجه عندها علاقه بلا جيستيون دونتربريز، اي حاجه عندها علاقه بلا بوست، دونك البريد، الناس اللي خدامين في البريد تقدر انك تدفع وتخدم هنايا في كندا في كيبيك. الشين دابروفيزيونمون، دونك اي حاجه عندها علاقه بالشين دابروفيزيونمون، اي حاجه عندها علاقه بالانفورماتيك، اي حاجه عندها علاقه بالاسيورونس، اي حاجه عندها علاقه بالكورتي ماريتيم، دونك اي حاجه داك ديال البحر، استرونوت، شيميست، هما تشي عندنا قليل حنايا حنا العرب. الدومين فورستيير، دونك داكشي ديال لا سيونس فورستيير، بيولوجي مطلوب. لاغريكولتور كنت قلتها لكم، دونك جيني سيفيل مطلوبه حتى هي، جيني سيفيل. الكتريسيان دونك لي انجينيور تنأكد عليها في هذا الدومين هذا. انجينيور في لا شيمي، انجينيور في لاندستري دو لا فابريكاسيون، ingénieur métallurgiste et des matériaux. دي ما عرفتهاش شناهي، جو بونس داك لي ماتيريال ترانسفورماسيون ديال لي ماتيريو وداكشي. مينيير دونك اي حاجه عندها علاقه ب داك تخرج الحديد، فوسفات، الذهب. ايروسباسيال بون هادشي ما عندناش حنا بزاف. لاركتيكتور، urbaniste, planificateur, l'utilisation des sols. J'ai arpenteuse, géomètre. Les mathématiciens, statisticiens, base de données, administrateur, analyste en base de données, ingénieur, أي حاجة عندها علاقة بالانجينيوري في l'informatique, ingénierie de logiciel, technologie, génie mécanique, design industriel, technicien en dessin. Donc المهم انا ندير لكم هاد لا ليست هادي كامله في لا ديسكريبسيون، دخلوا ليها شوفوها. قلب على الميتي ديالك الا ما لقيتيش الميتي ديالك شوف لو ميتي لانتيتولي اللي قريب لو ميتي ديالك. دونك اي حاجه عندها علاقه بالميتي ديالك، مثلا اي حاجه، مثلا انت عندك واحد الحاجه سبيسيفيك في الدومين ديال الانفورماتيك ولكن ما كايناش هنايا، تقدر تغوليي ولا تموديفي السي في ديالك تادابطيه على حساب لو تيتر ديال لومبلوا، وهاد القضيه تتصدق بزاف.
دونك حاول دير هذه القضيه. نتمنى لكم حظ سعيد ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام.